broadcasting from Eswatini. This is TWR, broadcasting from Eswatini. This is TWR, broadcasting from Eswatini. هنا إذاعة حول العالم. نرحب بالإخوة المستمعين حول العالم. تأتيكم برامجنا على الموجة القصيرة على التردد 9800 على باند 91 متر. ونبدأ برامجنا معكم بالبرنامج السوداني أنشودة الأمل. أنشودة الأمل. أخوي ويا أختي، وضاع منك الأمل وفرقتك البهجة وجرت الدمعة. قلبي يديك البسمة ويرد لك الفرحة واللي يمسح الدمعة. مرحب بك في برنامجك الأسبوعي أنشودة الأمل، وإن شاء الله نقضي وقت كويس مع بعض في هذه الحلقة. يا أخي كانت تربيتي فيك يا أمير كيف؟ ولدي ماله؟ خير. خير؟ من وين يجي الخير؟ ده طالما ما في واحد في البيت ده فاشل زي ولدك أمير. ما تفهموني أنا حاسد شنو؟ أصله يا أبوي أمير فقط في المدرسة، بس إن شاء الله عيد السنة الجاي. نعم؟ أنا أنتظره للسنة الجاي؟ كل مرة أخسر قروشي وهو يسقط في المدرسة؟ ده ما نافع تاني، ولد شماجي غير اللف في الشوارع ما بيعرف أي حاجة تاني. يا جماعة حرام عليكم، أمير حالته النفسية ما كويسة. أنت دايرين أعمل لكم شنو؟ من يوم الليلة ما فيش مدرسة، ما في حاجة اسمه قراءة. يا أبوي أمير لسه بدري عليه، يمكن السنة الجاية ربنا يوفقه. لا خليه يمشي يدخل السوق ولا يمشي المنطقة الصناعية يبقى ميكانيكي ولا أي حاجة. من يوم الليلة تعتمد على نفسك، فاهم؟ ما في مصاريف ولا أكل في البيت. حرام عليك يا أبوي. اسكت أنت، يا ريت ما كنت انولد زيك أنت يا أميرة. أنا وأخوي ما في فرق. لا طبعا في فرق كبير، أنت شاطر وبتسمع الكلام لكن هو بعيد فاشل ما عنده فايدة. عشان كده يا بنتي احنا متكلين عليك. وأنت لسه واجد هنا؟ يا جماعة ادوني فرصة تانية. أصل الزول لازم يقع وبعدين يستعدل. الزول اللي بيقع مرة واحدة، لكن زيك ده وقع، دي فشل. يعني أنا ما نافع؟ طبعا ما نافع. معلش يا أمير تعال معي جوا خلينا نتكلم شوية بعد إذنكم يا أبوي. معلش يا أخوي أنا متأكد إنك زول ناجح. بدل ما يقفوا معي يستندوني، المرة الجاية أقدر أقف على رجلي، يقوموا يفشلوني. أنا ما عندي قاعدة في البيت تاني من يوم الليلة. أوعك تعمل كده يا أمير يا أخوي. وما دايرني أعمل شنو؟ أقعد في الحانة والزول ده؟ ولو طلعت الشارع ما بيرحم. أنا ما دايرك تختلط بولد الشوارع. أنا ما عندي فايدة. لا يا أمير أنت مفيد عند ربنا. كتر خيرك يا أختي، بس أنا حاسة بوجودي في البيت بطايق أمي وأبوي، حاسة بأني ما عندي حرية، حاسة كأن البيت غريب علي. ربنا موجود معك وأنا كمان موجودة معك في البيت، ومستحيل تمشي وتخليني. أنا طنطك يا أمير، يعني مشكلتك هي مشكلتي ومستحيل تفارقني يا أمير.
ربنا يخليك لي يا عمي. عشان كده انا هساعدك، هجيب جنبك ان شاء الله المره الجايه هتنجح وتكون انسان عظيم. يا ريت لو كل الاخوات زيك كده. يلا قوم اغسل وشك كده من البكا ده، وانا هقوم احضر لك الاكل. حاضر يا اختي.